علما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف با تا ثا جيم حا خا دال لال را زا سين شين صاد ضاد واو زا عين غين فاء قاف كاف لام ميم نون واو ها همزة يا. اللهم ربي زدني علما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل محمد صلى الله عليه وسلم.